السلام عليكم ورحمة الله أخواتي، كنتمنى إن شاء الله تكونوا في أحسن الأحوال وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم سهام صديق. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديال اليوم. كنقول لكم عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا ربي. كما كتشاهدوا معايا البنات، مالفه الصراحة ندير لكم فيديوهات على الحواله، ولكن هذا العام هذا ما كتبش، يعني معاكم عارفين مع هاد الفيروس هذا. الحمد والشكر الله سبحانه وتعالى. داكشي علاش مشيت للمرجان، والصراحة مشيت باغا نجيب شي حوايج من المرجان، يعني ما كاينينش هنا في الهري. مشيت بغيت نجيبهم وطرقت الحواله كاينين في المرجان، وصورت لكم هاد المقيطعات هادو ان شاء الله باش نشارك معكم اجواء العيد الاضحى. كما كتشاهدوا معايا هنايا الحواله، من بعد ان شاء الله غنرجعوا ليهم. مهم البنات، كما كتشوفوا معايا هنا مشيت حتى العشية، مشيت انا والزوج ديالي وديت معايا غير ايمان بنتي الصغيرة. صافي ضروري درنا التعقيم الكمايم ومشينا باش نجيبو شي حويجات خاصينا. الساعة ما لقيتش داكشي اللي بغيت، ما لقيتوش، صدقت جايبه غير. المهم انا غنشارك معكم شنو جبت. كنت باغا نصور ولكن ما قدرش نصور حيت الدنيا عامرة وما خديش الاذن باش نصور. داكشي علاش صورت غير داكشي اللي شريت. هانتوما البنات خديت هنايا شي حاجة وصافي، خديتهم انا وايمان. شي حاجة خديتها انا وشي حاجة هزتها ايمان. راكم عارفين الدراري الصغار مني كيمشيو للمرجان كلشي كيبغيو كلشي خاصهم ياخذوا منه. المهم كما كتشوفوا معايا هنا خديت دانون. هاد دانون البنات بيرلي، غادي ندير لكم به واحد الوصفة خطيرة ان شاء الله، استناو الفيديو الجاي. وخديت الحليب سليم، خديت باكية كبيرة، خديت داناب، خديت كاشير، وخديت البنات القشطه الطريه. الصراحة ما كايناش عندنا هنا في الحانوت ديال الماكلة، خديتها من المرجان. خديت 3 البواطات، وخديت الفرماج ديال الساندويش، وخديت هاد البيمو. ايمان هي اللي خدات هاد البيمو هذا. بالنسبة لهذه البنات راه كما قلت لكم القشده الطريه ديال الحلويات والطبخ، يعني وقيله كتكون مسوسه، مازال ما دقتهاش، غير قريت فيها ديال الطبخ عرفتها غتكون مسوسه. المهم خديت هذيك السليعه هذيك درناها في الماله، وجينا هنا كنشوفوا في الحواله تبارك الله السردي. ما شاء الله هذا العام هذا تبارك الله راه الحولي رخيص. هنا البنات كيبيعوا فيه الكيلو كما كتشوفوا معايا. انا غنوريكم لافيته اللي دايرين. بالنسبة لهاد السردي هذا كيبيعوا فيه ب 47 درهم الكيلو، يعني كيعبروا الكيلو، راه هي كما كتشوفوا الكيلو 47 درهم بالنسبة للسردي. وبالنسبة لداك الحواله اللي كيكونوا اللون ديالهم قهويين، يمكن كيقولوا لهم البكري على ما اظن، هذوك البنات كيبيعوا فيهم ب 45 درهم، 45 درهم الكيلو. انا غنوريهم لك حتى هما بالحق، هذوك صغيورين بزاف. هذا السردي وهذا كيقولوا ليه البكري. مهم يعني كل شيء راه تبارك الله ما شاء الله رزق. هذا غير العيد، يعني فايت باش ما كان انسان ما يكلفش على راسو وما يكلفش على، يعني ياخد على قد جيبو. والحمد لله راه الخير موجود، ويعني هادشي راه باقي لحد الان، بعدا كاين رخا شوية. المهم حاولت ما امكن ندير لكم دويره هنا في هاد الحواله هادو كما كتشوفوا معايا. ان شاء الله نتمنى من الفيديو ديال اليوم يعجبكم. والله البنات ما شريت ما والو من هنا، انا عمدا مشيت شفت طليت. راكم عارفين كتكون فينا ديك الرغبة ديال خاصنا نشوفوا الحواله وخاصنا نشموا ريحه الحواله، وقلت علاش لا ما نصورش لكم هكا مقيطع باش نتوما نشارك معكم الاجواء. بالنسبة للناس اللي ما تيخرجوش بحالي انا، والله ما يعني عمرني ما شفت حواله مني، يعني دخلت هاد الايام ديال العيد موالفه 15 يوم قبل، يعني كنخرجوا كنشوفوا الحواله في المكازات، ولكن هاد العام هذا ما كاين حواله هنايا. يعني مني مشينا للمرجان لقيناهم، يعني مشيت دغيا شفتهم. من بعد ما خرجنا تقدينا داكشي اللي بغينا، ديت ايمان ومشى معايا نيت راجلي، ومشينا شفنا الحواله شوية. وضروري البنات راه دايرين يعني النظام تعقيم، كاينه ديك الاله اللي كيحطوها لك هكا عند راسك باش كيقلبوك واش عندك الحرارة ولا ما عندكش. يعني الحمد لله، الحمد لله الا بقينا هكا الحمد لله، ان شاء الله غادي نتجاوزوا هاد الشيء كامل ان شاء الله باذن الله. وكنتمنى يا ربي يا ربي يا ربي يعني ترفع علينا هاد البلاء وهاد الوباء، والله مريض الله يشافيه يا ربي. وان شاء الله نتمنى من الله سبحانه وتعالى يدخل علينا هاد العيد ان شاء الله بالصحة والسلامة وبطولة العمر، يعني جميع المسلمين اجمعين. واللي ناوي شي حاجة في خاطره يا ربي تعطيها ليه. وما سخيتش بكم اخواتي، وكنقول لكم بسلامه عليكم، وان شاء الله استناو الفيديو الجاي. راكم عارفيني انايا كنشارك معكم داكشي اللي كان، يعني داكشي اللي بسيط كنشاركو معكم. راه فين ما خرجت كنصور ونشارك معكم داكشي اللي كاين. بالنسبة للمرجان البنات، انا راه ما مشيتش باش نتقدى السلعة ديال الشهر، انا ما كنتقداش من المرجان، كنتقدى من الهري. غير المرجان مني مشيت على حاجة ضرورية الصراحة ما لقيتهاش، مشيت الاسيمه حتى هي ما لقيتهاش. المهم مني ما لقيت حتى شي حاجة، راكم عارفين ضروري مشات معايا ايمان، خديت شوية دانون الدراري وداناب كما شفتوا كاشير، داكشي اللي خديتو راني وريتو لكم. مهم يعني ما فيها باس مرة مرة هكا الانسان يعني خرج شوية، ولكن ماشي بزاف. يعني من الاحسن. كنتمنى اخواتي الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وما سخيتش بكم، وكنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو اخر باذن الله.